تبحث عن نظام غذائي صحي متوازن للحصول على وزن مثالي وجسم قادر على مقاومة الأمراض؟ تابع وتعرف على الطبق الصحي المثالي الذي ينصح به مختصين الغذاء والتغذية. النظام الغذائي الصحي يعني تناول الأطعمة المفيدة للجسم، مما يؤدي إلى الحصول على الوزن المثالي، كما يقلل خطر الإصابة بالأمراض المزمنة مثل أمراض القلب والسكري. النظام الغذائي الصحي والمتوازن يحافظ على صحتك، ومع هذا ضع في اعتبارك أن النظام الغذائي الصحي قد يختلف من شخص لآخر. بعض الناس بحاجة إلى تناول نوع أكثر من غيرهم لأسباب صحية، وأن الأطفال بحاجة إلى نسخة مصغرة من الوجبة. فالفرق يعتمد على العمر والجنس ونمط الحياة والنشاط البدني اليومي، وكذلك على نوع المرض إن وجد. لأخذ فكرة عن نسبة كل مجموعة غذائية لتشكيل وجبة متوازنة، يمكنك استخدام الطبق المثالي واعتباره كمثال لغذاء صحي. استخدمه كدليل لإعداد كل ما تأكله، حتى عند خلط الأطعمة لتحضير أطباق مركبة، الشربات، الوجبات الخفيفة، الغذاء، وجبات لجميع أفراد الأسرة. سنتعرف على هذا الطبق، ولكن قبل ذلك أنصحك بل مختصين التغذية ينصحون بمقارنة جدول حقائق التغذية الغذائية لاختيار المنتجات التي تحتوي على كميات أقل من الصوديوم، السكريات والدهون المشبعة. ما هي مكونات الوجبة المتوازنة في النظام الغذائي الصحي؟ بمعنى آخر، ما هي مكونات الطبق الصحي المثالي؟ تكوين وجبة متوازنة أسهل مما تعتقد. يجب أن يحتوي نصف الطبق على خضروات. الخضروات والأعشاب والفواكه الطازجة منخفضة في السعرات الحرارية، وبالتالي تساهم في تنظيم الوزن. الخضروات والمواد الغذائية مثل البقوليات والفواكه والمكسرات والبذور والأعشاب غنية بالفيتامينات والمعادن، الألياف ومضادات الأكسدة. للبقاء بصحة جيدة، كلما حضرت الخضروات في طبقك كلما كان أحسن. ينصح دائما بطهي الخضر وتناول ثمرتين من الفاكهة يوميا. يحتوي ربع الطبق على بروتينات حيوانية أو نباتية: الأسماك، اللحوم البيضاء، الحمراء، البقوليات، البيض، التوفو، المكسرات والحشرات. هذه المجموعة تحافظ على الأنسجة العضلية تيسو مسكولير، مفيدة لخلايا الدم الحمراء وإنتاج الهرمونات والأنزيمات maintien des globules rouges et la production d'hormones et d'enzymes. نحن بحاجة إلى هذا النوع من الطعام أكثر خلال الأمراض أو فترات النمو، أي الطفولة والمراهقة. العديد من الأطعمة الغنية بالبروتين تحتوي أيضا على الدهون والفيتامينات القابلة للذوبان في الدهون graisse et les vitamines liposolubles. خير مثال الأسماك والبيض. يحتوي الربع الأخير على الأطعمة الغنية بالكربوهيدرات aliments riches en glucides لتوفير الطاقة للدماغ والعضلات والأعضاء الأخرى. أطعمة مثل الأرز والمكرونة والكينوا والكسكس والبطاطس والخبز والشعير والشوفان. يفضل الكربوهيدرات المعقدة التي نجدها في الحبوب لأنها توفر أيضا الألياف وفيتامينات ب. الألياف ضرورية لحسن سير الأمعاء، في حين أن فيتامين ب يسمح للجسم بإنفاق الطاقة التي توفرها الكربوهيدرات. كلما كنا أكثر نشاط، كلما زادت حاجتنا إلى هذه المجموعة. للطبخ ولتتبيل الأطباق قم بتغيير نوع الزيوت. زيت الزيتون هو الشائع، ولكن هناك أنواع كثيرة منها زيت جوز الهند، زيت السمسم، زيت البندق. يرجى الانتباه إلى درجة حرارة التي تصبح فيها الزيوت سامة. أضف التوابل والأعشاب مثل الكركم، الكمون، القرفة، الزعتر والبقدونس لفوائدها الغذائية. بالنسبة للحلوى، اختر الفواكه الطازجة أو البذور الزيتية مثل اللوز والبندق، أو منتج الألبان كالزبادي العادي أو الجبن بدون سكريات مضافة. وأخيرا، بالنسبة للمشروبات، الماء هو أفضلها. يجب حظر المشروبات الحلوة والغازية وعصائر الفاكهة. هل أنت ملزم بتقسيم الوجبة المتوازنة مثل ما قسمت في هذا الطبق المثالي؟ الجواب هو لا. هذه ليست سوى توصية تهدف إلى إعطاء فكرة عن نسبة كل مجموعة غذائية لتشكيل وجبة مثالية متوازنة. هل يمكن إذن تناول أقل أو أكثر من مجموعة ما على الأقل أحيانا؟ الجواب هو نعم. إذا كنت ترغب في يوم من الأيام في تناول أكثر أو أقل من مجموعة غذائية، يمكنك التعويض خلال الأسبوع. أيضا ليس ضروري أن تكون جميع الوجبات متشابهة، وإنما ينصح بالتنويع.
وما هو حال الشوكولا والكعك وما إلى ذلك؟ الأطعمة المصنعة مثل التي ذكرت وحتى البطاطس المقلية يمكن أن تكون جزءا من نظام غذائي متوازن، ولكن بالطبع باعتدال. الحيلة هي أن تتذكر أنهم جميعا جزء من نفس المجموعة الغذائية مهما كان اسمها واختلافها: الحلويات، الوجبات السريعة، الوجبات الخفيفة إلى آخره. لا فرق بين تناولك وجبة سريعة وتناولك الحلويات، كلاهما ليست صحية، فإذا أكلت إحداهما لا تأكل من النوع الآخر. تذكر أيضا كلما تناولت المزيد من هذه الأنواع زاد احتمال تخليك عن المزيد من الأطعمة المغذية واستهلاك السعرات الحرارية غير الضرورية. بعض الملاحظات الهامة: الأطعمة التي تحتوي على الألياف والبروتين تطيل الشبع، هذا يعني أنه في الساعات التالية للوجبة نكون أقل إغراء بالأطعمة مثل الحلويات والشوكولا والجبن والبسكوي والرقائق والآيس كريم، وبالتالي نحافظ أو نتحصل على الوزن المناسب لنا. الحبوب الكاملة والفواكه والخضر أطعمة غنية بالألياف خاصة جلودها. الأعشاب والتوابل تزين الأطباق وتعطيها ذوق طيب، توفر العديد من المغذيات الدقيقة والقليل جدا من السعرات الحرارية. الكالسيوم ضروري لصحة العظام والعضلات، ولهذا السبب غالبا ما يتم وضع منتجات الألبان في مجموعة غذائية منفصلة. الحليب واللبن والجبن هي مصادره معروفة، ولكن العديد من الأطعمة الأخرى تحتوي أيضا على الكالسيوم، منها التوفو، منتجات الصويا، الحليب النباتي المدعم بالكالسيوم، اللفت، اللوز، البروكلي، والعظام اللينة للأسماك المطبوخة مثل السردين. هذا هو النظام الغذائي الذي تبعته وأتبعه منذ سنوات، أفادني كثيرا لاسترجاع قواي بعد مرحلة مرضية صعبة. هل أنت مستعد لاتباعه؟ بصراحة أتمنى ذلك. أخبرني في تعليق، وإذا أعجبك المحتوى لا تنسى الاشتراك والضغط على الكل ليصلك كل جديد مفيد. اعتني بصحتك. سلام.